السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم واش نهضر لكم خاوتي؟ اليوم راح نهضر لكم على الطفرات، الطفرات تاع الحسون. ماناش نهضروا في ال parva، نهضروا في ال major. هضرت على ال parva déjà، دوكا نهضر على ال major. Le major هو le sibérien، هذاك هو le major. نعرفوا في المقنين كاين parva، كاين l'élégant من كل انواعه. Ça dépend تبدل الجهة ولا تبدل القارة ولا. وكاين le major. Le major هو sibérien. Bon، كي نولوا ندخلوا في ال major ال sibérien هذايا، تقدر تقول كاين فيه deux genres، بصح هما la même chose. المهم، حاب يقول الطفرات كامل، الطفرات هادو كامل اللي كنت تشوفوا فيهم، الاصفر، الابيض، الكحل، الازرق، الاصفر، التشيني، هادو كاع يخرجوا من le major هذا، ماشي من l'élégant وماشي من ال parva. هكذا خاوتي، تسمى هكذا متفاهمين. انا نحكم من رايي ونقول الحق، وكما نقول لك لو كان كاين القران دوكا نحلف عليه. تسمى باش من رايي، رايي الشخصي. انا كي نهضر على هذا الزاوش، تسمى نشوف على حساب المشاهدين تاعنا وولاد بلادنا، وثاني ندخلوا توانسة وندخلوا المغاربة معنا، parce que شغل شعب واحد، on est le même peuple، same people. هكذا حب يقول، واش يحبوا هما نحبوا حنايا، شغل le même goût quoi. حنا الجزائريين نحبوا المقنين، المقنين تاعنا ال parva ولا l'élégant. نحبوا هاد الزوج. علاش نحبوا هاد الزوج؟ نحبوا هاد الزوج على ال chant، نحبوا على ال chant. هكذا نحبوا نسمعوا ال chant تاعو، تما المقنين chant quoi. Bon، l'accouplement، هاد الحوايج راني قصرت عليهم déjà، mais شغل généralement في ال chant. Deuxièmement ثاني المقنين عاصي شويه، en même temps حساس، en même temps عاصي، تسمى يقدر يحمل كي تربيه juste. هكذا كي تربيه juste يحمل. OK، نبداو نهضروا على الايجابيات تاع ال mutation. الايجابيات اللي انا نشوفهم ايجابيات، mais بصح كيما نقولوا حنايا الايجابيات، تسمى المقنين هذا اللي من يصلح، الزاوش هذا، الطفرة هذه اللي من تصلح. انا عندي الطفرة هذه تصلح الانسان اللي زعما نقولوا يربي كناري، يربي perruche، يربي ولا اللي يربي المقنين وما على بالوش به، شغل عنده مقنين زاوج في الدار وخلاص، ما يهبطوا، ما على بالو بال chant ما والو، شغل عصفور زينة كيما les canaris. انا عندي هذو عصافير زينة ويصلحوا ثاني في les compétitions. الناس يخدموا بهم les compétitions. تسمى هاد انا عندي personnellement هاد الزاوش هذا اللي من يصلح. هكذا ما نحبش. تما هذا هو ال positif تاعو، هذا هو ال positif اللي فيه. هكذا les couleurs، تما نقولوا حنا les couleurs، تما كي تحطو في الدار يبان شباب، كبير شباب هكايا وهكايا و compétition، وهذا واش يصلح. انا هذا الزاوج هذا عندي، هذا واش يصلح، ما عندوش عفسه واحدة اخرى يصلح فيها. هكذا bon، عنده، نسيت، عنده l'accouplement تاعو. L'accouplement تاعو خاوتي ساهل على الكناري، ساهل بزاف على الكناري. حتى وليت انا نعرف عباد حبسوا الكناري ولاو يربوا هدايا، parce que يقول لك انا نربي كناري وكاين des canaris واعرين على هاد الزاوش، يقول لك واعره، ومن بعد كي نجيب هاد الكناري ال prix تاعو رخيص، علاش ما نربيش هذا يولد شغل الدبان ونبيعو غالي؟ وكما كان الحال سومتو بدات ترتفع. نقولوا من 2014 السومه تاعو كان طالعه بزاف، السومه تاعو كان طالعه بزاف parce que كانت حاجة شغل exceptionnelle، حاجة bon خرجت قبل 2014، mais شغل الناس ما كانتش تبينها وكذا. بعد كي خرجت ولات شغل commercial، ال prix تاعها justement الناس علاش ال prix هذا داروه؟ Parce que الطفرة هذه تبان différent ومقنين كبير، مقنين كذا، مقنين كذا، وجهه تاع مقنين، بصح شغل شوف كيفاش عامل وكذا، الناس شغل زدمت عليه parce que حاجة مفقوده، حاجة مقطوعه، ما كاش بزاف. ال prix تاعو لحق القمر. دوكا انا نعطيك رايي، نعطيكم رايي فيه، نعطيكم parce que كاين بزاف عباد سقساوني نهار رحت نشري، نهار رحت للحانوت هذاك خيرت تاع الطفرات هذوك اللي شفتوهم. اللي شاف الفيديو هذاك او يشوف بلي راح الحانوت فيه بزاف طفرات، فيه ال jaune، فيه les isabelles، فيه l'émou، فيه. في Tête Blanche فيه بزاف بزاف white top كما يقولوا. فيه كانوا بزاف تما. انا واش خيرت؟ خيرت classique، major classique. علاش خيرت؟ ما بزاف عباد سقسوني، قالوا علاش خيرت كلاسيك؟ دوك نقول لكم علاه، parce que نتوما شفتوني، اللي تبعني مع الاول شفتوني بلي ربيت هاد الزواوش هادو، ربيتهم وانا ما كنت مبرونشي لهم كاع. والله غير صاحبي اللي قال لك هو كان يربي فيهم، هو ثاني يصدم فيهم، وبزاف عباد نعرفهم صدموا فيهم، قالوا لي يا ربي ربي ربي. انا قلت لهم والله ما نخدم هاد الزواوش، ما نحب المقنين ولا الميدي ولا عفايس هكذا طاغي ولا هذا ما نخدموش. قالوا لي جيب جيب جيب. والله غير بديت بايمو، اللي شافي بديت بايمو، بعد جبت لا لا tête blanche، white top، جبت white top مع الاول femelle، من بعد جبت ايمو، من بعد jaune، من بعد بزاف جبنا بزاف. دوك نقول لكم علاش خيرت الكلاسيك هذاك. الكلاسيك هذاك تسمى هذاك هو ال début تاع الانتاج كما نقولوا حنا. تجيب نقولوا deux majors يجيب لك هذا، ça dépend شنو major واش فيهم وكذا، ما ندخلش في هذوك parce que كاين بزاف les experts. دوكا انا خاطيني هاد، ما نحبش ندخل في التفاصيل هذوك. علاش خيرت هذاك؟ هذاك علاش كانوا كاع les mêmes prix، شفتوهم اخي كاع le même prix، بصح انا خيرت هذاك. بزاف عباد قالوا كيفاش تخير هذا وما خيرت هذوك كاع؟ دوك نجيكم علاه، اصبروا عليا برك نفهمكم علاه. parce que علاه الانسان كي يشوف هاد الزواوش وكذا وما يعرفش البدايه تاعهم، ما يعرفش هاد الزاوش واش يكون وشنو هاد الزاوش، ما يعرفوش، ما على بالوش. يشوف مقنين، يشوف هاد الزاوش كبير، يشوف كدايا، يقول لك هذيك نجيبو، ولا يشوف يقول لك كاين كل واحد كيفاش يخدم. كاين عباد يربوهم ربوهم des compétitions، كاين عباد يربوهم تسمى ماناش نهضروا على المربيين، المربيين كل واحد علاش يربي هكذا، parce que كاين بزاف عباد يربوهم ومربينهم برا ويعطوا لهم naturel ويعاونوهم بشويه، نقولوا عفايس هكذا هكذا، ويعيشوا لهم والحمد لله. تلقاه شغل هذا شغل كيما نقول لك هاوي هاوي هو هاد الزاوج. كاين اللي يدير بهم des compétitions. مانيش نهضر على هادوما، انا راني نهضر على كيفاش المقنين هذا بدا. علاش المقنين هذا انا ما نربيهش؟ نروح للسلبيات تاعو. السلبيات تاعو premièrement التجار ولا اللي ينتجوا هذا المقنين هكذا واللي يعرف راهم يبيع تباع في la Belgique، في la Hollande، prix هكذا prix صغير، بالك 60 اورو، 70 اورو تجيبو ماشي مشكل، فهمني. هادو ينتجوهم في des fermes كبار، هادو ما ينتجوهم في des fermes كبار ويبيعوا des fermes كبار يبيعوا. تسمى انت قد ما تشري قد ما ال prix تاعو يطيح. كيما نقولوا حنا لو كان تشري 20 تشريهم 50 اورو هكذا. وهاد les fermes خاوتي، هاد les fermes شغل تاع انتاج، شغل تاع الدجاج، فهمت خاوتي؟ تاع الدجاج. وهاد الزاوش هذا كل ما يكثروا فيه تما يتعمقوا فيه قد ما المناعة تاعو تولي zéro. قد ما يتعمقوا فيه ما يرجعوهش للكلاسيك. هما généralement ما يرجعوش لل classique parce que هادو ما راهم ينتجوا باش يبيعوا. تما علاش قلت لك انا كاين مربيين يكوبلي واحد زوج وكذا يعاود يرجعوا l'étape ال première، يعاود يرجعوا باش المناعة تاعو ما تروحش. بصح malheureusement هاد العباد اللي نهضر عليهم قلال بزاف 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 بزاف، parce que هاد العباد généralement تلقاهم ما يبيعوش بزاف. شغل اذا عنده زيادة ولا يبيع هكذا، généralement تلقاه راه يحب يطور la race هذيك، وتلقاه شغل éleveur، تلقاه شغل كيما نقولوا حنايا يحب واش راه يدير وما ما يخدعش الناس. parce que généralement هاد المقانن اللي راكم تشوفوا فيهم في الجزائر، اللي راكم تشوفوا فيهم في الجزائر، quelle que soit الطفرة كيفاش عامله، المناعة تاعهم presque zéro، presque zéro. حب يقول هادوما مربينهم كاع بالدواوات، المناعة تاعهم كاع دواوات، كاع دواوات. يروحوا la Belgique يشروهم 60 اورو، 70 اورو، 100 اورو، 150 اورو، من بعد يلحق لك الجزائر 30 20 مليون، من بعد يضربوا ريح، السلام عليكم، ما تتزاوش. انا نقولها لك ولا باش تشريه لازم تشري. وعليكم السلام ورحمة الله، عمي سليمان، واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. ولا تشريه ب 20 مليون، 15 مليون، 9 ملايين، ومن بعد لازم تشري معاه كاع الدواوات ديالو، لازم تشري معاه كاع الدواوات ديالو هكذا. دوكا هاد التجار هادوما خاوتي، التجار اللي راهم يستعملوا فيكم خاوتي بزاف، هادو واش يديروا؟ يروحوا يجيبوهم la Belgique ب 4 اورو، يدخلوا للدار، يعطيه بسمانه ولا 2 سمانات الدواء يوقف مليح. يولي ياكل مليح، انت يبان لك هذا الزاوش exceptionnel. ومن بعد انت ما يحلبكش في الدواء، ما يحلبكش في الدواء، ما يحلبوكمش في الدواء، parce que généralement الدواء هما يخدموه. ومن بعد يعطيوه لك ليك خويا العزيز، يعطيوه لك ليك. نتايا شفت زاوش عندك 10 ملايين ولا عندك 15 مليون و normalement. المهم كل واحد حر في هاد العفايس، ما ندخلوش في الحلال والحرام. تدير الدار على نيتك هكذا هكذا هكذا، من بعد تولي ما تمدلوش دواء، تولي تنقصلوش كذا، تولي ما تمدلوش كذا، تولي ما تمدلوش كذا. Ça va يوسف؟ الحمد لله، انا نهضر مع مساغر. فهمت؟ تولي ما تمدلوش كذا، من بعد واش يصرالو؟ يموت. انت تشري زاوش ب 10 ملايين، 15 مليون، وما يحلبوكش في الدواء تاعو، السلام عليكم، يموت لك. و les prix هادوما او قعد معايا صاحبي شحال يهضر خاطر المقانن يهضر. واش تقول لهم؟ قول لهم حاجه على القصبه، وليد البلاد. اسمع دقيقه، فهمني، فهمتوني يا احباب؟ تسمى كيفاش؟ فهموني، هذا الزاوش اللي انا نعيط له معوق، معوق مريض. انا يغيظني parce que لو كان تدخل، انا نعرف بزاف اللي خرجوا كوبلاوه وكذا، وهما يحكوا لي، ماشي والله ما يحكوا لي، تروح لهم مش كاين شي عباد باش يربوه، والله العظيم غير يغيظوك، قسما بالله غير يغيظوك هاد الزواوش، اقسم بالله غتشوفهم غير تخرج عينك عينك تحب تقطر، tellement واش يديروا لهم، tellement كيفاش يتعمقوا فيهم بزاف، يدوهم لواحد المرحله اللي شغل يولي مسكين هذاك الزاوش، يولي ماشي زاوش مسكين، يولي معذب. زاوش هذا معذب، معذبين، معذبين هذا الزاوش. ومن بعد كي يجي ليا، parce que هو مقنين طويل وتشبه المقنين، تجي ليا انت ب 15 مليون هكذا. دوكا انايا نشري مقنين ب 15 مليون، ال chant تاعو ما كاين والو، ال chant تاعو ما كاين والو خاطر ما تقدرش، ماشي ال chant تاع مقنين، ماشي كيما نحبوه حنايا، ما كاين والو ال chant تاعو. ولا حنا المقنين كلاسيكي تاعنا ال parfum لقينا فيه اخطاء، هذا ماشي فيه اخطاء، هذا فيه catastrophe في التغريده، في التغريد. ومن بعدك تقول لي ال prix تاعو خير من المقنين classique. Je vois pas انايا، je vois pas. دوك انا حبيت ننصح فيكم خاوتي، وسمحوا لي العباد اللي ربوا هاد المقنين، مانيش نهضر عليكم، parce que كاين عباد يعرفوا كيفاش ربوا هاد الزاوج. راكم شفتوني انا ربيتو، ربيتو naturel، وشفتوني كيفاش ربيتو، خرجتو naturel. بصح انايا ما ندرحش، وانا شحال من واحد رجعتو naturel مات، ما يقدرش. شحال من زاوج شريتو حبيت نرجعو naturel، دخلتو في ال naturel، والله ما نجح، ريح واقيلا عام، اللي طول فيهم عام ونص في ال naturel، ومن بعدك طول ماك مات. Parce que علاه؟ ال début ديالو كان بالدواوات، تسمى يلحق الوقت يسحق دواء، وانا نضل نشري من نجري نجري عقابو بالدواء انايا ونمدلو في المناعه ونخدم عليه. انا هاد الزاوش، انا جبت هاد الزاوش نخدم عليه، نروح للسبيطارات يا خو. انا نحب نتهلا في واحد، نروح للسبيطارات، كاين ناس عباد خلقهم ربي نتهلا فيهم، دراهم الدواء هذوك نشري لهم الدواء ليهم، ولا نشري الامراض تاع المسلمين كما يقولوا. ما نشريش انا زاوش مريض باش نبقى انا نصرف عليه هكذا، ويجي يخلعوا فيكم ويجي يهضروا لكم، والناس تحلبت مؤخرا، parce que ال prix تاعهم دوكا طاح خاوتي، ماشي ال prix تاعهم في 2014. دوكا الناس بزاف تحلبت له الزاوش هذا، خاصة في l'Europe تحلبت له بلي هاد الزاوش ماشي زاوش اللي شغل تشريه بهذا ال prix. لو كان جا رخيص يا خويا معليش، كان جا رخيص نقولوا كيما مليون، مليون ونص، 900,000، 800,000، هاد الزاوش راه او يتربى او يزيد وحده. هذا شغل كي الدجاج هذا، ماشي ما تحق زعما يفهموك علاش، كيفاش تربي، كيفاش تنتج هاد الزاوش. حطوا mâle femelle يكوبليو normal عادي، هم داخلين شغل هم يكثروا في الحس، شغل هاد الزاوش واعر باش تكوبلي، هذا هو الساهل كاع باش تكوبلي. كاين اللي راهم يقولوا باللي هذا واعر على المقنين normal. تهبلونا، تحبوا تهبلوا الناس، حبيتوا تجهلوا الناس. انتوما ما قدرتوش المقنين طبيعيا، راكم تقولوا بلي هذايا ال mutation واعر على المقنين كلاسيكي، ما واعر على ال parva باش تجيبوا flèche. حبيتوا تهبلونا. اللي ربوهم انا نقول لكم ونزيد نروحها، مازال ما كملت هذه المرحله الاولى هكذا. وهاد الزاوش والله ما راني طالقو، اقسم بالله ما راني طالقو غير حتى يولي ال prix تاعو bas، ال prix تاعو bas. هذا لازم يولي يتباع اكثر من المقنين هكذا، غير اذا كان naturel وكلش naturel وما فيهش دواء هكذا. هادو ما تاع الدواوات اللي راهم يجيبوهم من la Belgique ولا هولندا، يجيبوهم بال50 بال60 ويجيو يبيعوهم لكم، هادو ما كاع دواوات. ما تشريش، ما تشريش، ما تشريوهمش، والله ما تشريوهم، parce que تشريوهم قسما بالله غير خسارتكم هكذا. وراني نقول لكم راهي خساره دراهم. ثم انت راح تبدل دراهمك، حبيت تشري هذا ال mutation، احكم واحد على بالك بيربيهم naturel، يكوبليهم naturel ويربيهم naturel. انا نعرف كاين عباد في اليوتيوب راهم مربينهم naturel ويكوبليهم naturel. ها معنا خونا كريم تاع نيس. او كان واحد المصغر، واحد المغربي ثاني راهو نسيتو اسمه، ما قالش اسمه هذاك، قال الياس هذا كان شفتو مربيهم naturel. شفتو بزاف مصاغر مربينهم naturel، بصح هذوما des éleveurs صغار كيما نقولوا، ما يكثروش بزاف منهم. هادو ما يربوهم naturel ومن بعد كي تشريه من عنده ويبيعوا له prix raisonnable، هذا معليش انا راني معاك. بصح هادو اللي راهم يجيبوهم la Belgique ومن la Hollande، هادو ما خاوتي غير ما تشروهمش، انا نقول لكم والله غير خسارتكم هكذا. ما نقدرش نزيد نوصيكم اكثر من هكذا parce que خسارتكم وتبدير، parce que انا نقول لكم انا حلبتكم فيهم تبدير. فهمت؟ كاين الناس يتباع لا في سبيل الله، من بعد هكذا، من بعد دوكا راه يتبيع فيهم، فهمت؟ هذه هي. هدايا تمدلو هاد الزواوش هذوما، لو كان تحكم 20 مقنين تعطي لهم دواء خاسر ما يموتوش كاع، يبقاو شايدين. بصح لو كان تحكم 20 زاوش من هذا تعطي لهم دواء خاسر يموتوا كاع. فهمتوا خاوتي؟ ما يعطوكش même pas الوقت تداويهم. انا صراو لي des cas، قسما بالله غير شفت الوسخ ديالهم، اقسم بالله غير حرت، jamais شفت وسخ كيما هذاك. نحيت لهم الدواء، شفت واحد الوسخ غير نقول لك عفسه شغل خضر يتلاصق زيت، مرض، شتو مرض مرض. ومن بعد موراها يموت، ما عندك ما دير له. يلحق الوقت ما عندك ما دير له، ما يعطيكش الوقت تداويه. ما قدر يجيب له الدواء تاعو اللي مدوه له هذاك تاع المناعه، والله ما يعيش لك، c'est bon خلاص مات هذا الزاوج، السلام عليكم. هكذا انا مانيش نطاكي، ما عنديش امر خاص بهذا العصفور. هذا العصفور ما عنده ما دار لي مسكين، ماشي هو اللي دار هكذا لعمرو. هادو اللي ما يخافوش ربي هادوما، واللي على بالهم المشكل وين راه، على بالهم بلي هذا الزاوش مريض، على بالهم وهكذاك يروحوا يجيبوه ويبيعوه لكم ويدغلوا فيكم وداخلين عليكم لله في سبيل الله وحبكم في الله، وحنا نديروا يوتيوب في سبيل الله، وهما قسما بالله غير بهم البيع والشراء ويدغلوا فيكم يا خاوتي. انا شوف، ان شاء الله يا ربي هادو مصحاب اللي ربوه نكون ما زعفتهمش، parce que مانيش عليكم، parce que اللي ربي naturel هذا الزاوش يصلح له ويولي طيما bon، يصلح له les compétitions، يصلح له يحطوه في الدار مقنين شباب وكذايا، mais بصح ال chant تاعو ça dépend. donc حنا كيما نقولوا حنا ال chant كل واحد وال goût ديالو. هكذا على بالي بلي البارح درت لكم مقال مقنين في الجنان، جاو لي 21 dislike، وعلى بالي هادو dislike كاع انا ما نمشي نبروشي لهم. على بالكم خاوتي انا نحب كيديروا لي dislike surtout على مقنين في الطبيعه. نعرف هاد العباد قلبهم كحل وما عندي ما ندير بهم. انا ماشي نهضر عليهم، ماشي باش نقيمهم، انا نهضر نقول نفهمكم هادو شكون. هذا ما كان فهم تسمى. دوك تشوف les dislikes، عسوا les dislikes، شوف شحال كاين، parce que علاه نقيس جيب التاجر، انا نقيس لك جيبك يا ماشي تاجر normal. هو جاي الموضوع تاع التجار، جاي الموضوع تاع التجار، فهم؟ نقيس العباد هذوما الفاسدين هذوما كيما الدولة ديالنا، هذوما الفساد بهم غير الفساد، كيما الدولة ديالنا، ماشي الدوله، النظام، la mafia ولا هادو هما الفساد. هاد العباد كيما هما كي النظام، لازم تعاملوهم كيما تعاملوا النظام، ما كاش غير الفساد. هادو ما يحبوها عوجه ويحبوها فاسدة ويحبوا غير الدراهم ويحبوا يبانوا. هادو ما كاين بزاف في اليوتيوب. انتم خاوتي لازم تفيقوا دوك على رواحكم، هاد العباد كاين partout. هكذا خاوتي تهلاو بزاف بزاف في روحتكم. خوكم سفيان toujours، ومازال راح نروح les experts وهما يقولوا لكم ثاني، نروح les experts اللي مربينهم وهما يقولوا لكم وتسمعوهم بودنيكم. هكذا هيا خاوتي، حتى الناس هذه تسقم روحها ان شاء الله، يقولوا ما يدغلوش الناس وانا نسكت ومن بعدك نسكت. هيا خوكم سفيان toujours، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.